بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم هبني وأتباعي وكل طالب نيل المنى ويسر المطالب يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واسبل الستر على الجميع وحفنا بحسنك المنيع يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واشفنا من كل داء فينا وعافنا يا ربنا واحمنا يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ويسر الكسب من الحلال ونجنا من ذلة السؤال يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وطهر القلب من الأغيار وصفه من درن الأكدار يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واحفظ لنا السر مع الجنان من فتن الأهواء والشيطان يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وخلص النفس من الدواعي واسلك بها سبيل خير داعي يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومنك فأكرمنا بعلم أزلي وعمل صالح مرضي إلى انقضاء الأجل يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسهل الإخلاص في الأعمال وسائر الأقوال والأفعال يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ولاتباع المصطفى وفقنا ومن حميا حبه فارزقنا يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وزين الظواهر والبواطن بكل علم ظاهر وباطن يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واقسم بقهر كل من آذانا ومن بسوء قد نوى حمانا يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وكف كف الظالمين عنا ولسواك ربي لا تكلنا يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ونجنا من كيد كل حاسد وشامت معنف معاند يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واجعل لنا من كل ضيق فرجا ومن كل هم وبلاء مخرجا يا الله.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واكبد بنار الغيظ الخسران كل عدو مفتر وجاني يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واجعل لنا من لطفك الخفي حجاب حجاب ستر شامل سني يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا قهار يا علي يا عظيم يا جبار يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واحفظنا يا رب إلى الممات من فتن الزمان والآفات يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه واختم لنا يا رب بالإيمان وخصنا بالفوز في الجنان يا بر يا كريم يا وصول يا من لنا إحسانه مبذول يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب وآل سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم اجعل لي الثبات والنصر والقبول والتأييد أينما توجهت يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم يا حي يا قيوم فلا يفوته شيء من علمه ولا يؤوده حفظه افتح لي أبواب الفهم والحفظ والعلم والعمل به وارزقني القوة وجنبني الخمول والكسل يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. اللهم اجعلني من لدنك وليا يبر بي في حياتي ويستغفر لي بعد وفاتي واجعله خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه شركا ولا نصيبا. اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك إنك أنت الغفور الرحيم يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وسخر لبناتي أزواجا صالحين ونم وحسن تجارتنا وارزقنا مما تحب يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم أنت جبار في السماء وجبار في الأرض
وملك في السماء وملك علانية يرجون تجارة لن تبور وسخر لبناتي أزواجا صالحين ونم وحسن تجارتنا وارزقنا مما تحب يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم أنت جبار في السماء وجبار في الأرض وملك في السماء وملك في الأرض وإله في السماء وإله في السماء وإله في الأرض ترد الضالة وتهدي من الضلالة رد علي ضالتي واحفظها يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه عدد ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وأجريا رب لطفك الخفي في أمورنا والمسلمين والمسلمين يا رحمن يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. اللهم بحق هذه الآية الشريفة فك أسري وخلصني مما أنا فيه عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم يا رحيم كل صريخ ومكروب وغياثه ومعاذه فإني مكروب أستصرخك وأستغيثك في كشف كربي وقضاء حاجتي فالطف بي في الدنيا والآخرة يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم يا كبير أنت الله الذي لا تهتدي العقول لوصف عظمته اقض ديني ووسع رزقي واعد علي عزي وجاهي في لطف وعفو وعافية وعافية وسلامة وأمان وتقوى وإيمان يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم ارزقني من العيش أرغده في طاعتك وأغنني من واسع فضلك ولا تحوجني لسؤال الناس ما أبقيتني يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم بتألق نور بهاء عرشك من أعداء استترت وبسطوة الجبروت من كمال عزك ممن يكيد اللهم بتألق نور بهاء عرشك من أعداء استترت وبسطوة الجبروت من كمال عزك ممن يكيد احتجبت وبسلطانك العظيم من شر كل خلقك استعذت يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم ألن لي قلوب أعدائي كما ألنت الحديد لسيدنا داود عليه السلام، واكفني شرهم وشر نفسي وشر خلقك أجمعين، واضرب علي سرادقات كفايتك يا كافي يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم بحق هذه الآيات الشريفة ادفع عنا حسد الحاسدين وعين العائنين، واحفظنا وأهلينا وأموالنا وجميع ما أنعمت به علينا من شرورهم ما أبقيتنا يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. اللهم يا مبطل ومفسد عمل الساحرين والحاسدين والعائنين والحاقدين والماكرين وجميع أهل الفساد، اقطع اللهم من أسباب السماء عملهم عني وعن أهلي ومالي حتى ترجعه عنا غير نافذ إلينا ولا ضار لنا. اللهم إنا نذرأ بعصمتك في نحور أعدائنا، فاكفني وأهلي ومالي بقدرتك شرهم ومكرهم. اللهم إني أفوض أمري إليك في السحرة والظلمة والمشعوذين الذين تسببوا في ضرري فاشفني وعافني وفرج عني ما بي واكتب لي السلامة والعافية من شرورهم وشرور جميع خلقك ما أبقيتني يا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه. وننزل من القرآن ما هو شفاء
ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم بحق هذه الآيات الشريفة اشف أنت الشافي وعاف أنت المعافي شفاء عاجلا لا يغادر سقما ولا ألما يا الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها اللهم عرفنا النعمة بدوامها والعافية باستمرارها وارزقنا شكرك يا حي يا قيوم يا الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين اللهم بارك في أولادي ولا تضرهم ووفقنا لطاعتك وارزقني برهم يا مالك الملك يا الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله بسر الفاتحة إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وآبائه الطيبين وأهل بيته الأطهار وأصحابه الأخيار وجميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين والأئمة الأعلام والملائكة الكرام وجميع مشائخنا ووالدينا وجميع أهلينا ومن أحبنا وأحببناه في الله ومن حضرنا وأمن على دعائنا ولمن أجري هذا الخير على يديه وعان عليه وموتانا والمسلمين إلى يوم الدين وعلينا معهم أجمعين.